بسوس حبيبي، شنو اليوم مريض؟ بيك شي؟ اي. يما شبيك؟ مريض. والله تعال، كلش ما بيك. زعلان ما ضربتيني. حبيبي، لأن اليوم مقهورة عليك. والله ما مقهورة. انت ابو مقهورة عليك. والكعبة ما مقهورة. يطبك مرض. مرض. ايش؟ يمرض اخوك. اللي مرضى؟ لا، يمرض اخوك. بس تو قلت مريض، اريد اموت. اي، والعباس يمكن اموت بدري. يلا لا تاكل، لا تقوم اذا تريد تموت. باكر اموت. يلا يا ما اكو اكل اكل. بس انت ايش بيك اليوم؟ شو اليوم حتى مغلتب؟ ما تدرين، والله العظيم يعني ما اعرف شلون اوصفها. شنو هي؟ ما اعرف شلون اوصفها. يا يما، ابني يبكي، والله ايش بيك؟ يما، اسم الله، ايش بيك؟ شنو؟ مو هاي مقياس حرارة. انا داخلي داخل. ايش؟ لا تقولي ليش. مو صوتك، صوتك انا قلت لك ايش بيك. مو صوتك، صوت ثاني احكي. يلا ايش؟ انت ايش؟ اطلع. انت طبعا. احترمتك وصبيت. شنو يما؟ ومرض. غير مريض. احمد عيني. غير مريض. لا، المريض تعيط. هاي شنو هذا؟ شنو هاي؟ شنو؟ ما ادري. يلا يلا، ايش عبالي مريض صدق، تعال بيجي. والله ما اريد، والحسين ما اريد. الله يا اسلام، ايش فيك؟ ومرض، عبالي صدق مريض، كيفت وحاجيتك. يما، شلون تغطين عليك مرض؟ وانت شنو؟ ما من ورا ترى صابني المرض. والحسين. لا، دعوة الأم مو صحيح، مو من كل قلبها. الله الله، يكون مرض اخوتك. كلها فداك. اي، كلها وانت سالم. آه. كلها فداك.